ونزوره. يا زاير حسين خذني وياك لو صورة، حتى احنا الاثنين سوا نوصل لو نزوره. ونروح جسد انت ولا روح للجنة مو لعقله، باب حسين مفتوح. رغم اني زرت الحسين بحياتي، حلمي الزيارة حلم ماضي واتي، ذاك اللي ما زاره عليها حاتي، لكني أهدي لمن خطواتي. حلم أزور ابن البتول، الله يرزقني الوصول، واصرخ باسمه وانادي يا حسين. واللي قلدني الدعاء والزيارة في كربلاء، كنا يمشي ويايا بين الحرمين. يا زاير حسين خذني وياك لو صورة، حتى احنا الاثنين سوا نوصل لو نزوره. يا زاير حسين خذني وياك لو صورة، حتى احنا الاثنين سوا نوصل لو نزوره. ونروح جسد انت ولا روح للجنة مو لعقله، باب حسين مفتوح.